أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد سمع الله قول التي تجادلك في زوجها وتشتكي إلى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قاف والقرآن المجيد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال رب اشرح لي صدري. قال بسم الله الرحمن الرحيم. قال فما خطبكم أيها المرسلون. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ألم أقل لك إنك لا تستطيع معي صبرا.